السلام عليكم، نهار جديد وفيديو جديد على قناتي. كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هاد لا فيديو ديالي في تمام الصحه والعافيه. والناس اللي قدام معايا كنرحب بكم مجددا، والناس اللي عاد انضموا للقناه كنقول لكم ايضا مرحبا بكم معايا. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم المحتوى ديال القناه، ولا عجبكم ما تنساوش تبارطاجيو مع الاهل والاصدقاء باش هكا تعم الفائده. فاليوم باذن الله غادي نوجد معكم هاد البانكيك بمقادير مضبوطه، كيجي رائع هشيش. غادي يعجبكم ان شاء الله الا جربتوه. فالمقادير ديالو بسيطه متوفره في كل بيت. كتوجدوه في اخر لحظه حتى يقربوا الوليدات يجيو من المدرسه. فان شاء الله الا عجبكم تبعوا معايا المقادير باش هكا تعرفوا على الطريقه، وايضا المقادير مضبوطه. فبسم الله على بركه الله والصلاه والسلام على رسول الله. غادي نحتاج كاس الا ربع ديال الحليب، كاس ديال الدقيق، 2 معالق حتى 3 ديال السكر، 2 معالق ديال الزيت، وبيضه تكون كبيره بحراره المطبخ، قبيصات ديال الملح، والبودره الفاني او ساشي ديال الفاني، وخميره ديال الحلويات من وزن 8 غرام. بالنسبه للحليب تديروا الحليب عادي يعني ما سخونش. وبالنسبه للدقيق كتغربلوه عاد باش كتعبروا كاس عامر بقياس كاس العنبه. عندي هنا في الاناء غادي ندير بيضه، وغادي ندير الحليب. غادي نضيف ايضا القبيصه ديال الملح، والبودره ديال الفاني. ممكن تعوضوها بالقشور ديال الليمون او الحامض حتى هما كيتواتاو معاه. غادي ندير هنايا 3 المعالق ممسوحين ديال السكر، اولا ديروا 2 معالق عامرين ديال السكر. انا كنكتفي غير ب2 معالق ممسوحين في الغالب، كيجيني في الحلاوه هو هذاك. غادي نضيف ايضا 2 معالق ديال الزيت، زيت نباتيه. غنضيف 2 معالق وغادي نخلط الخليط ديالي مزيان حتى كتنسجم ليا هاد العناصر كامله، وداك السكر كيذوب تماما. عاد باش كنضيف الدقيق والخميره على دفعات. فهنايا كنخلط الخليط ديالي حتى كينسجم مزيان مع بعضو. من بعد غادي نضيف الدفعه الاولى ديال الدقيق وكنخلط. ضروري انكم تضربوه، يعني تخلطوه مزيان، ما كيحتاجش شي مجهود. اللي بغا ديرو في الخلاط راه ممكن انها ديرو في الخلاط، انا كنضربو غير هكا بالخلاط اليدوي وكيعطيني نتيجه مزيانه. صافي هنا بعد ما غربلت هذاك الكيس ديال خميره الحلويات غادي نخلط الخليط ديالي مزيان حتى كينسجم. من بعد غادي نضيف الدفعه الثانيه ديال الدقيق وانا كنخلط. بالنسبه للدقيق احيانا كيبان لينا البانكيك ديالنا خفيف شويه، الا كان الدقيق ما تيشربش فكنضطر انني نضيف 1 المعلقه. ولكن غالبا تيدخل ليا كاس هكا عامر ديال الدقيق. فهذا هو القوام ديال الخليط ديالي، تيكون بهذا الشكل هذا. كيكون ثقيل شويه، ما كيكونش خفيف بزاف بحال الكيك. صافي تنحطو جانبا وتناخد المقلاة اللي تنسخنها، مقلاة اللي كتكون ما كتلصقش. كندير فيها هكا مغرفه، كنخويها وتنخليها ما تنقيسهاش، هي تتاخد لا فورم ديالها بوحدها. من بعد ما تتبقى تتبان لينا تدير دوك الفقاعات وكتنشف. صافي غادي نقلبها على الوجه الاخر. بالنسبه للنار ضروري تكون، انا كنديرها غير شميعه باش هكا ما كتحرقش ليا، لان داك البانكيك على حساب الحلاوه تيكون فيه السكر دغيا كيتحرق لينا داك الوجه ديالو. ملي تنجيو نقلبوه تيطيب من الوجهين وتيبقى في الوسط خضر. فضروري انكم تنقصوا عليه حتى كتشوفوه هكا تيدير هاد الفقاعات وكيبدا كينشف تماما من الفوق، يعني تيبقى شويه ما ناشفش. صافي هنايا تنقلبوا على الوجه الاخر حتى كيتحمر وكياخد اللون الذهبي من الجهه الاخرى. صافي تنستمر بنفس الطريقه حتى كنكمل الكميه اللي عندي كامله. بالنسبه للمقلاة ضروري تكون مقلاة غير لاصقه، لان الا كانت كتلصق فغادي نحنكم. بالنسبه لي انا هاد المقلاة هي اللي مولفه تنطيبوا فيها، وهاد المره بحال جاتني كتلصق شويه. صافي اضطريت انني ندير المقلاة الاخرى اللي معتمداها معاكم كنطيب فيها البغرير والحرشه والورقه. يعني صراحه ديك المقلاة زوينه ديال السيراميك، كنطيب فيها كلشي وتتعطيني نتيجه مزيانه. هنايا خديت هاد المقلاة هادي ديال السيراميك وغادي نبدا نطيب فيها نفس الطريقه. تناخد غير مغرفه وتنخويها في الوسط وتنخليها، يعني ما تنقيسهاش، هي كتاخد الفورمه ديالها. صافي ملي تنشوفوها بدات كتنشف شويه من الوجه صافي تنقلبها، كنعرف بانها راها خدات داك اللوين من التحت. ضروري النار كيف قلت لكم تكون غير شميعه باش هكا تعطيكم هاد اللون الذهبي
وما تيتحرقش لنا البانكيك ديالنا وتياخد وقته في الطياب. غنستمر بنفس الطريقه حتى كنكمل الكميه اللي عندي كامله، عاد باش ان شاء الله غادي تشوفوا معايا التقديم النهائي ديالو. بعد ما طيبت الكميه اللي عندي كامله ديال البانكيك كيف كتشوفوا معايا راه كيعطي كميه معقوله، الا درتوهم صغار راه كيعطيونا كميه لا باس بها. هكا تناولوها في الكوتي، فكان هذا هو الشكل ديالو كيف كتشوفوا كيجي رطب وهشيش. تبعوا غير المقادير كيف عطيتها والطريقه. فان شاء الله غادي ننجح معكم من اول تجربه. هنا غادي نرافقوا بالشوكولاته السوداء والبيضاء اللي فايت ليا، حطيتها في فيديو سابق تتجي حتى هي زوينه. غادي نحاول انني ندير معاكم هاد الشوكولاط فوق البانكيك باش تشوفوا القوام ديالو كيف كيجي. كنصحكم اللي مازال ما شافش لا فيديو ديال الشوكولاط يشوفوا ويجربوا، ان شاء الله غادي يعجبكم من اول تجربه، لانه حتى هو كيجي رائع وكيستحق تجربه. وكنعتمدوا انايا هكا في الحشو وفي الدهن، وكيبقى عندي اكثر من اسبوع في الثلاجه ما كيخسرش. يعني كيبقى معايا مده طويله. فكان هذا هو الشكل ديالو، القوام ديالو مع البانكيك كيجي رائع. والمذاق ما نعاودش لكم كيجي مذاق زوين. بالنسبه لهذا البانكيك راه المقادير ديالو مضبوطه عطيتها لكم، تبعوا غير المقادير والمراحل كيف عطيتها لكم، وان شاء الله غادي ينجح معكم وغادي تعتمدوه من اول يعني من اول تجربه راه غادي يعجبكم ان شاء الله. وغادي توليو تحضروه في الكوتي لانه كيوجد بسرعه. فكان هذا هو الفيديو ديالي ديال اليوم، كنتمنى ان شاء الله يعجبكم. واللي عجبكم ما تنسوش تبارطاجيو مع الاهل والاصدقاء، واللي جربته تخلي لي في التعاليق باش هكا تعم الفائده وهكا الوصفات نتبادلوهم بيناتنا. فكنتمنى ان شاء الله لا فيديو ديال اليوم يكون خفيف على قلوبكم، ونتلاقاو في فيديو جديد وصفه جديده على قناتي باذن الله.